في هاد الحصة إن شاء الله غادي نحاولو تعدلو هاد l'atelier. Donc il s'agit bien entendu ندير واحد لو سيت كي représente هاري بوتر. إلا جينا نشوفو لا ماكيت كيما كتشوفو هنايا. دونك كلشي تقريبا كتعرفو تعملوه أبار هاد لو منو دو نافيغاسيون، دونك هو اللي جديد. داكور، دونك إلا جينا ناناليزيو لا ماكيت هنايا، دونك عندي لا بارتي د الهيدر فيها واحد ليماج في لاغيغ بلون هي هادي. دونك هادي راه في الباك جراوند، وفوق هذا راه ماشي تكست، هذا مي اون ايماج اللي جايه من فوق هاد اللي جايه، سيتادير في هاد الهيدر جايه فوق هاديك ليماج ديال لاغيغ بلون. سيتادير هادي هي اللي غادي تجي في الباك جراوند، فهمنا؟ وهداك لو تيتر هو هذا، دونك تا هو سي اون ايماج. دونك من بعد دونك عندنا في هاديك لا باليز ناف عندي ان منو دو نافيغاسيون. داكوغ، دونك هذا هو اللي جديد. دونك كيما كتلاحظوا هنايا دونك سي ان منو ريسبونسيف، شفتو؟ من بحيث كنصغر كيولي على هاد الشكل هذا، بحيث كنكبر كيرجع على هاد الشكل هذا. دونك هذا هو اللي غادي نحاولو نشوفو دابا، هذا هو اللي جديد. غادي نشوفو شنو هما لي كلاس بوتستراب إلا بغيت تقول qui nous permettent de créer un menu de navigation يكون responsive. دونك من بعد هاد لا سيكسيون كيما كتشوفو عندي اون ايماج في لاغيغ بلون، ليماج غادي تجبروها هنايا حتى هي هادي. باك جراوند جوج هي هادي. دونك من بعد في وسط هاديك ليماج عندي واحد لو تيتر، وعندي بحال واحد الكومبو بوكس هنا. دونك هنا غادي نشوفو كومون كريي هاد لا ليست ديرولونت، فهمنا؟ من بعد هاد لا سيكسيون كي سوي كيما كتلاحظوا هادو سو سون دي كارت دافيشاج. دونك كل كارت فيها هادي هي ليماج ديال لا كارت، وهذا هو داك البودي ديال لا كارت. وعندي هنايا داك لو بوطون اللي جاي في لابارتي ديال الفوتر. دونك عندي ثلاثة ديال لي كارت كيما كتلاحظوا حتى هما سو سون ريسبونسيف. دونك قلنا شكون اللي كيجيري لنا هاد لا ريسبونسيفيتي ديال لي كارت، هما هي داك لا كلاس كارت داك، عقلت؟ دونك كنجمعوهم كاملين في اون ديف اللي كنعطيها في لا كلاس كارت داك. دونك هذا شفناه البارح داك السيت ديال تسلا، شفنا لي كارت. وكتبقى لا بارتي ديال الفوتر، دونك شفناها في كاع لي زاتولي كاع اللي دازو، شفنا فيهم هاد القضيه هادي. غير هنا كيما كتلاحظوا دونك هنا لي كونتينر انا عملتهم فلويد، خاطر كيشدو من القنت حتى القنت. لاحظتوا ما عنديش واحد لا مارج. فهمتوا بان لو سيت كيتافيشا على حساب لا توتاليتي ديال ليكرون. دونك هنا vous pouvez par exemple garder داك الفلويد ولا تخدمو غير باش كونتينر تو كور. دونك هنا الا خدمتو غير كونتينر غادي يخلي لكم واحد شويه د لاسباس منا، واحد شويه د لاسباس منا، صافي. دونك بالنسبه لي دوكيومون اللي غادي تحتاجو هما هادو لي ريسورس باش تعدلو هاد ليكزارسيس، هما هادو. دونك عندي لي زيماج، صافي، وعندي لا ماكيت غرافيك. دونك فهاد لا سيونس ما غادي نعطيكم والو، تفهمنا؟ البارح عطيتكم لو ديبي ماكيت ستاتيك ناقصه، عطيتكم شي حوايج نتوما خصكم تعمروهم. في هاد لاتولي غادي تحاولوا نتوما تعدلوا كلشي، سيتادير نتوما تكريو داك لا كونسيبسيون ديفيزيو لي باج وكل سيكسيون شنو تنزلوا فيها الى اخره. كيما قلت لكم اللي خصني نشرح لكم دابا هو كومون كريي بعدا هذاك لو منو ريسبونسيف. دونك هذاك غادي تجبروه في هاد لي زوبجيكتيف هادو اللي هنايا في هاد الفيشي تكست. دونك باش نكري واحد المنيو ريسبونسيف، نتابع معايا مزيان هنايا. دونك بالنسبه لهاد لا كلاس كونتينر، دونك ستيكي توب نورمالمون هادي ما غاديش تخدموا بها نتوما، صافي، باش ما يتفيكساش.
دونك لأن أصلا ما جايش الفوق هو. إذا شفنا لا ماكيت ما جايش الفوق هنا. دونك جاية الهيدر فيه واحد ليماج في لاغيغ بلون، واحد ليماج هنايا، وعاد جاي هو جاي من التحت هنا. صافي. دونك هنا نورمالمون لو ديبي ديال المنيو غادي يبدا من ناين، من ناف. صافي. كيما كتعرفو ناف دونك سي اون باليز سيمونتيك بحالها بحال الديف، فهمنا، غير انها عندها ان سونس. صافي. دونك ناف المعنى ديالها في وسط لاباج هو واحد الديف اللي فيه اون نافي، اون نافيغاسيون. الا عقلتو في داك لاتوليي د البارح كنا شفنا ناف، ولكن شفناها في داك الفيل داريان، عقلتو عليها هاديك هادي. السيت ديال تسلا راه خدمنا بالناف، ولكن خدمنا بها هنا هاد الفيل داريان هذا. شوفوا هاد لا سيكسيون هادي في التحت ديالها هو كرييت داك لاباليز ناف. بغيف دونك ناف شنو هو الدور ديالها؟ سي اون ديف ياك، اللي كتنزل فيه ان منو ولا كتستخدم به بأون نافي، اون نافيغاسيون. نرجعو للمنيو ديالنا. دونك قلنا لو منيو غادي يبدا باش بناف، فتحنا ناف الفوق وشديناها بيان سور، خصنا نشدوها لتحت هنا. دونك نتوما اللي غادي تانتيغريو اللي غادي تخدمو مع هاد ليكزومبل غادي تخدمو هاد الناف. اصلا غادي تكون كرييتي انت دابا الا جيتي تشوف هنايا في الانترفاس ديالك، تكون كرييتي الهيدر مثلا فيه هادشي كامل. شوفوا، بمعنى غادي تكري واحد ديف كونتينر اللي فيه شنو، فيه هاد الديف اللي فيها هاد ليماج ياك، وفيه هاد لو منيو دو نافيغاسيون. بمعنى غادي تبدا من هنايا، غادي تاخد نتا غير هاد لابارتي هادي اللي غادي تحاول تفهمها دابا وصافي. واخا. دونك باش نكري واحد لو منيو دو نافيغاسيون، دونك قلنا لا باليز هي ناف، وكنعطيوها اون كلاس ناف بار، ناف بار دارك ولا ناف بار لايت.